He's been down. على العرب وعلى العرب وعلى المسلمين وعلى نحن فينا مقاومات الشمس وعلى العرب يا شباب يا عرب اطلعوا لنا يا عرب انا بحضر بالرسول الرئيس يا محمد انت عربي انت عربي انت عرب وعلى العرب وعلى العرب حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله اخت شهيد وما ادريش عنها وعلى العرب وعلى العرب الدنيا حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله